A lecture on medical operations offered by a Chinese medical aid team in Algeria was welcomed by residents and medical students on Tuesday. شرفتنا هذه المرة بتمديد نشاطها إلى الجانب البيداغوجي التكويني، لأنه عادة في سابق البعثات ينحصر النشاط على النشاط العلاجي والجراحي خصوصا. أكثر ما يميزها هو التزامها في العمل واستعدادهم لنقل الخبرات العلمية والطبية إلى جانب الجزائري. وبالتالي نرجو أن تكون هذه المحاضرة ليست آخر محاضرة، لكن بداية لبرنامج سنحاول تصديره مع بروفيسور جو رئيس البعثة الطبية الصينية لتأطير محاضرات أخرى، ولما لا التنسيق مع كلية الطب بغرض تمديد الاستفادة إلى باقي الطلبة. I think that his lecture are very practical. I think it's very benefits for us. 既往的话，我们确实帮他们做了大量的工作，但是我们呢，最终还是要授人以渔，就是我们要教他们一些比较先进的医疗的理念、医疗的技术，能够促进他们的医学技术的一个全面的提高。China has so far sent 27 batches of medical teams to Algeria, who have received around 27 million patient visits.